شلايتي علاء. والله العظيم انت لو افتح القاموس انت راح تكون انت يزيد وضاح اليزيد الشلايتي، وراح يخلون ترى هواي ساقطين مشلبين بيزيد. نعم. انت شكلك، انت شوف شكلك، انت شكلك جيب لي ابو لؤلؤ المجوسي. لا انت شكلك شكل يزيد الظالم اللي سويتونا مشكلة. احمراني كان مثلي علاء، احمراني هيك، احمراني وشعرك وما ادري شنو شي كله فواكه وجاريات. انت ما اريد اقول انت سويت، انت يزيد، انت يزيد، انت يزيد. وانا اخلي الى الناس تعرف. يعني ابو معاوية خوش ولد بس يزيد مو خوش ولد. لا انا لازم اقول معاوية رضي الله عنه، لازم اقول، لانه انا ما سوى شيء. انا احكي على يزيد اللي حرق الكعبة، يزيد اللي حرق الفتنة، هذا امامكم. شو حرق؟ هذا يزيد، هذا امامكم، احرقوه يا شلايتيه، احرقوه. يعني اليوم وجهي احمر تشبهني بيزيد؟ انت شكلك شكل يزيد، ما اعرف ليش. يعني بالعكس هواي يشبهوني، يقول لك شكلك شبهوني بالامام علي. استغفر الله يعني. لا ما تشبه الامام علي، حشاك من الامام علي. ايش تشبه الامام؟ على اساس انت كنت مصور مجدي ومصور، انت ايش تشبه الامام علي؟ انت مصور مجدي بالكراده. انت تشبه يزيد. انت هاي شنو، هاي شنو هاي الصينية هاي؟ ما اعرف، انا جديد بالبث. هاي يحضرونه، عندك متابعين صينيين شنو ما اعرف، يحضرونه ما اعرف. ما نسوي شيء غلط ولا نشرب. خلي يحضروك. اسمعوا اخوان، على كل قاعد اقول لك تشبه يزيد. هسه احنا من علاء بشرفك علاء، انا ايش قد عاجبني تخلي دهن على ظهري، اكون انا مسلخ وتسوي لي مساج. لك fuck you fuck you. ولك وضاح ايش قال؟ ليش شكو بيه واحد يسوي لاخوه مساج؟ وضاح انت ليش دماغك يعني انت دودكي، انت دودكي، انت تدور ولد. dirty mind. تعرف التيك توك سواك دودكي. Let's speak English bro, let's speak. لا انت التيك توك سواك دودكي. Why you got dirty mind? اسمعوا، التيك توك سواك دودكي، لانه شنو قاعد هيك بالبيت 24 ساعة، لا تطلع. أنا أسافر، أروح الكولومبيا، أروح علاء ذيك المرة جبت وحدة ما قدرت، يعني هاي قمت هسه أحكيها قدامك لو لا؟ أحكيها ما تقدر تقاوم عليها. قدرت، قامت تلحس جوا وأنا دا أضرب. هسه ليش أحكي لي؟ تاخذ فياجرا، تاخذ فياجرا. لا احنا بعد احنا فوق ال 18، انت تاخذ فياجرا، تاخذ يعني ما تاخذ فياجرا؟ لا ما اخذ، انا اقوم. مو انت انتهيت، انت حياتك الشرب نهاك بعد، حتى مرة ما تريدك، انت عقيم، لا راح يكون عندك طفل، انتهى وقتك يا وضاح. انت شوف نفسك يا اخي. يقوم ابو العيرة تدسخت فيه. دا ابوح لك، بداخلي شكو بيه، ترى حتذلني. لا شوف وضاح، اريدك، انا اريدك شوية تتحسن. شنو تريدني؟ تريدني؟ اريدك تحسن حياتك، سرسري شلاتي، اريدك تحسن حياتك. يعني انا اريد واحد شلاتي. طب انا من متابعيك اللي اريد احسن حياتك. ليش انا وزوزو؟ تريد ترجع الزوزو؟ لا اريد واحد ينيشنا اثنيناتنا. لك ادب سز شلايتي، ولك دودكي، ولك شنو انت يعني؟ انت ما تستحي. زوزو حطمت حياة زوزو، انت حطمت حياة زوزو. اشرب شو ما تشرب، تشرب استاذ علاء. والله قاعد اشرب. انت ايش تشرب اليوم انت؟ عرق. عرق. اي باكر لازم اجيب. وهذا العرق مال دودكيه. ولك انت دودكي number 1، انت دودكي number 1. علاء تعرف شفايفك وردية. اترك شوف اترك خلينا. انا مخيل عليك والله. والله اريد اتماصص وياك علاء. ولك ادب سز شلايتي دودكي كافي. لا تستحي هسه علاء، لا تستحي بس شوي. دودكي كافي. fuck you fuck you. لازم ولك دودكي، والله والله لازم دودكي. اسوي لك زيارة للحله. والله دودكي دودكي يا سعد الحلي، اسميك سعد الحلي انت ادبسز. على انت تناج. اقول لك ولك انت شلايتي، انت ما عندك شيء ثاني تحكي به غير الدودكيه. اخر اختراع اهل الحلة من يشوفون الحلو لازم. ولك انت دودكي دودكي دودكي، لك احكي لي احكي لي. عندهم مطارات هناك، عندهم مطارات استاذ علاء. ولكم هذا والله العظيم دودكي دودكي بشرف. يصعدك لو قدامه لو ورا ويسوي لك مساج هناك. التطورات. دودكي كافي. شوف انا ما اريد انزل مستواك لانه انت مستواك ضحل. شوف شوف. علاء ليش مستواك؟ ليش مو حرية؟ حرية حرية. مو حرية، انت مستواك ضحل وضاح. انت مو انت شوف انا ما الومك، تعرف ليش ما شوف شوف شوف، تعرف لانه انت اكو عندك جمهورك اللي يتابع هذا المحتوى الضحل مالتك. راح تسب كل جمهورك. واويد شلايتيه سووا له block و delete الوضاح، ولكم اذا عندكم شرف شلايتيه. مستواه الجمهور حر، الجمهور حر هو. لا لا مو الجمهور، احنا يستطيع ان يرى. اشرب اشرب، شو ما تشرب علاء؟ لا قاعد اشرب قاعد اشرب، بس خليني جيب لك قطيلخ. لا هسه رحت احاول ال wine، خليني شوية ارتاح. حاول على ال wine، احتمالي هذا ال wine. لا لا انا I'm okay، انا متونس. انا اهم شيء عيالك يقوم، انا ما يعني ما لي علاقة. قواد يعني قواد راح انزل اسبك، لا تخليني اسبك والله. انا لا اسال عن صحتك، الصحة من تجي. لا في اليوم شفنا مرتين. شوف البنية الوحيدة اللي شفناك معاها هي زوزو، يعني البنية الوحيدة. لا بنت جبور يوميا تضرب جلغ عليه واعطيها مجال. بنت جبور وين؟ بكندا هي وين؟ انت وين؟ شو عليك بنت جبور؟ وداعتك استاذ علاء رادت تجيني هنا وقلت لها تجي. تحبك هي شنو يعني؟ اخابرها؟ راح اقول لها. خابرها خابرها خابرها. مخبلتني بنت الجبور كل يومية مخبله يعني. خابرها يعني خابر. خلينا نحكي وياها. خابرها خابرها. هاي بنت الجبور، تعال ليش بنت الجبور؟ خلي الناس على علاقتك. هيات بنت الجبور. باعلج. انا فاتح live، هذا علاء يقول يوميا تخابرني. يا علاء. علاء USA هذا الحلو. دخلي عبد الخير، هذا من بخابره لرعان؟ تعال. بنت جبور. بنت جبور. اتصل بيه. هذا بسز. حبك يا جحبه. هذا بسز بنت جبور. قلبتي علي؟ انا خابرك على التليفون. لا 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 ما تخابرني. لا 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 علاء مو ذاك علاء، علاء هذا الحلو اللي قاعد بميامي. هذا وضاح دودكي بنت الجبور، هذا وضاح دودكي. سمعي بنت الجبور، لا ما تخابرني والله والله ما اعرف رقم تليفون البنية. وضاح اديها وياك لو لا. بشرفك علاء مو قلت هو بنت الجبور خابرتني ايش عندك؟ لا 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 والله العظيم ما قلت. رجع البث، ما قلت بالبث تجي يمي بنت الجبور. انا احبها، ما عندي رقم تليفونها ولا حاكي وياها ولا عندي الواتساب مالتها. والبنية ما عليك انت شيء ما يخصك، انت مو عفتني وما تريدني خلاص. ليش ما يريدش وضاح؟ احكي لنا احكي لنا. تقول ما احبك. لا خلت تحكي لنا بنت الجبور شنو سويت لها؟ انت حطمت. احكي خلت تحكي. احكي احكي. دافع دنياكم بالجولة بشرفكم، خل انفك بيك شوية. لحظة لحظة باو، انت مو قلتي لي احبك؟ الحين انا احب هزاع. اي ماشي، اذا تحبين على الاعداد خابر كل شوي تخابرين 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 على. خابرك لا تطلع لك لوحدك تتحارش. يلا bye. Thank you bye. يعني انت هم كنت تحب بنت الجبور؟ هي حبتني وقالت لي انا اريد اتزوجك، وانا شفت طيزها بصراحة بال social media لان مشهور. الصمه ماكو تسوي لها هالشكل. يعني فخيلت قلت يلا عادي. خيلت عليها يعني. شلون ما خيلت عليك بالضبط نفس الشيء. قواد دودكي، انا حتى اقول لك بس اجاوبك دودكي. استاذ علاء ارجوك يعني. لا لا، اسمع اسمع اسمع، انت ليش ما عندك مرة بحياتك بشرفك؟ يعني انت جاي، انت متحول، انت شنو انت؟ شنو رايك عندي مرة هسه جو بالغرفة؟ ها؟ عندي مرة موجودة. انت ما عندك مرة. والله اتحداك ماكو مرة، والله العظيم ما عندك مرة، انت ما عندك مرة ولا انت قاعد 24 ساعة امامنا. واذا اثبت لك؟ اثبت لي ايش ما تريدين اعطيك، شو تريد اعطيك هسه انا يعني شو تريد؟ شو تريد؟ راح اثبت لك. تريد صوت؟ انا ما اطلعها بصراحة. لا لا، خلي تصعد بالكاميرا معانا وتحكي اذا عندك مرة، خلي تصعد. وهذا بالعيوره صعد مرتي. مرتك انت متزوج؟ يعني ما يكفيك انه اطلع صوتها او شعرها؟ يعني انت متزوج؟ هسه راح اثبت لك، انت تراهنت وياي. يلا تعال جيبها جيبها، خلينا نشوف مرته. بس جيبها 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 جيبها، خلي نشوفها، خلي نشوفها. ماشي اهدى. يلا روح قوم قوم قوم. اي ماشي. مو تقوم تطخ راسك وتصلي صلاة اليهود. قوم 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 قواد قوم. والله راح اطلع بس ما ايش تخسر انت؟ اذا جبت شو تريد اعطيك؟ والله العظيم شو تريد اعطيك اذا طلعت انت عندك زوجه وقاعدة وياك، ما عندك، انت وحيدا فريدا وراح تموت وحيدا فريدا يا قواد يا وضاح. كافي كافي علينا. انا سبيتك قلت لك قواد؟ لا بس انا اقول لك تعال راح اثبت لك انه اكو مرة بالبيت مو ولا زوجتي. لا لا، انت قلت لي عندك زوجتك، انت قلت لي ما اريد اجيبها لان زوجتك. جيب بناتي شكو دا اتزوجها يموتون عليه، راح اجيب لك البنية. تعال خلينا نشوف. يا جيب جيب، خلي هالخرب ما ثلج قحبه تجين هنا الا اكسر خشم هذا البلاع. دقيقة احكي انت ويا العالم، احكي لا تشوفني يا ابو العيون. خلينا نشوف خلينا نشوف. والله العظيم سرسري هذا بشرفي سرسري. تحبون هاي الهوسه مال سرسريه، تحبوها، انا اعرفكم. انا خلي يجيب هسه يجيب زوزو. وينها؟ الشلايتيه كافي، الى متى تظلون شيء؟ يعني ادب سزيه ولكم. الى متى تدورون هيك محتويات؟ الشلايتيه، احنا نريد نهديكم، نريد نطلعكم من محتوى الهابط هذا، وكل يومية يا محتوى هابط ادب سزيه. والله العظيم يعني شوف، كل يومية اريد انام من وقت ويجوني ذول الشلايتيه ويخربون نومتي ويخربون نهاري ويخربون. ولكم الله العظيم انتم نقمه نقمه اجيتوا في حياتي يا شلايتيه. أنا سكير لك كلب ابن الكلب، إذا أكو سكير هو أنت، هذا اللي يكتب بالكامل لك أنت، إذا أكو سكير أنت يا كلب ابن كلب ابن 16 كلب، أنت السكير وأبوك السكير وأمك السكيرة يا أدبسس يا شلايتي. روح أطلع من هنا، سوي لي block و delete وأطلع يا أدبسس. صاير لي شريف. شلايتية ولكم كلكم شلايتية. تعال لك استاذ علاء دقيقة بس، علاء كمل الموضوع. لا، انا قاعد انزل عليهم، خليني انزل تروح. انزل عليهم، قول لهم شلاتيه. والله العظيم كلكم شلايتية على الإطلاق، ماكو واحد منكم ماكو شلايتي. اسمعوني، على الإطلاق كلكم شلايتية، تدورون محتوى منحط، والله العظيم تدورون محتوى منحط، وكلكم لو مو أدب سزية وشلايتية ما تدورون محتوى منحط. واتصور نصكم متحولين، والله العظيم نصكم متحولين، بشرفي اتصور نصكم متحولين. ادب سزية، بشرفي نصهم متحولين. هسه داخلين معانا ما يفتحون كاميرا، قواويد كافي كافي، بطلوا هاي سوالف المكسره مالتكم. ولكم اتركوا المحتوى، ولكم حكومة العراق أن تتابعكم يا أدب سزية، تتابعكم وسوف تقضي عليكم يا أهل المحتوى المنحط، يا أهل الشلايتية. ولكم حكومة العراق تتابعكم وسوف تسد الموبايل مالتكم والإنترنت مالتكم وتقضي عليكم، والله العظيم كلكم كافي. أنا سكير، أن على أبوك لا أبو أمك السكيرة يا أدب سز. أنا السكير أعلمك من السكير. الشلاتية والله حرامات واحد يتعب نفسه على مود ذوله. ولكم يا أهل المحتوى المنحط اسمعوني، اتركوا، روح القى لكم محتوى أحسن تعلموا بيه. نزلهم هسه جاي. يا أهل المحتوى المنحط، أسميهم أهل المحتوى المنحط ذولا، والله العظيم أهل حكومة العراق سوف تقضي عليكم كلكم على الإطلاق، وتاخذ الموبايلات منكم وتسد الإنترنت عليكم يا منحطين، مراقبين مراقبين أدب سزية. ما عندكم محتوى أحسن من هذا؟ اتركضوا لي وراء الوضاح، شلايتية وضاح. هاي تحبون العركة، بس تشوفون عركة سرسرية تتجمعون مثل الزنابير. وأقول لكم زنابير، أنتم زنابير، كلكم زنابير. والله العظيم ذولا شوف يشوفون عركة يلتمون على العركه. لو هسه تحكي لهم موضوع فد شيء حلو، موضوع على سياسي، موضوع، كلهم يطلعون، بس العركات يركضون وراهم. ولكم وين وصلتوا؟ شنو هالمجتمع الضحل اللي صار بالعراق؟ شنو؟ اخجل بعد اقول انا عراقي من وراء هذا المستوى الضحل. ها وين هاي الحبيبة مالتك انت؟ شنو هاي كرشك ايش كبراته صاير؟ انت ما تتحرك، انت ما تروح تمشي بالنهار. وين كرشي؟ لا تخليني اغلط عليك. وين كرشي؟ تعال شوف كرشك، شوف كرشك. وين كرشي؟ انت ضعيف. شوي يدور هيك، شوي يدور. لا تسوي لي هيك، اقعد هيك، نزل ايديك نزل ايديك نزل ايديك نزل ايديك. شوف لك شنو هالكرش؟ ولك راح تموت يا كرش بالعرس. لا تخليني، راح تموت والله راح تموت. لك حافظ، اقول لك عندك كوليسترول، كوليسترولك زايد ناقص شنو يعني؟ تاخذ حبوب ضغط شنو؟ عندي دقيقة ما بالعيور على اساس مو مخبل. شنو؟ شبيك؟ هذا بسزية. اترك ال comment. تعطيني هسه واخلي حبيبتي تبوسني قدامك. ايش ما تريد اعطيك؟ ايش قد تريد اعطيك؟ الزم شاربك. لا لا لا، خلي وين حبيبتك؟ انت ما عندك حبيبه في حياتك، ما عندك والله شخص. والله هياته قدام. وينه؟ جيبه. بالقوة قنعته. وينه؟ جيبه، جيبه حبيبي. ايش راح تعطيني؟ شو تريد؟ شو تريد؟ شنو اللي تريده؟ طبعا هي Germany، بس مو مشكلة. شنو Germany؟ اذا خليتها تبوسني هسه قدام البث، ايش تعطيني انت؟ شو تريد؟ شنو تريد؟ هسه تدز لي اسد. ادز لك اسد؟ ايه. ايش قد قيمة الاسد توصل لك؟ ما لك علاقة ايش قد. لا، ايش قد توصل لك اسد؟ والله العظيم انا اعطيك، شوف، اعطيك قيمة الاسد، ادز لك اياها بالزله هسه قدام الناس، برقم تليفونك ينزل. والله العظيم هسه ادز لك 150 دولار بجيبك. اسمع. ما اعطيك رقم تليفون. والله العظيم راح ادز لك 150 دولار تجي بجيبك هسه هسه ادخلها. والله العظيم بشرفي بمقدساتي تجيك. لا تقول لي اشتري اسد ب 450 واعطي 300 دولار، اعطيك اياها لك انت توصل لك 100، هسه تجيك. يلا تعال هسه افتح الزلمه، جيبها جيبها، هاي القحبه مالتك جيبها، خلينا نشوفها. احترم نفسك علاء. لا لا لا. انا ما متجاوز على زوجتك وعلى بيتك. لا لا، جيبها جيبها، خل اشوفها. هاي عاد اشوفها هسه، والله العظيم بشرفي. امام البث مالتك، والله 150 دولار تجيك بجيبك هسه، تجيبها تبوسك وتقول انت حبيبها. جيبها جيبها، خلينا نشوفها. Baby, please, for me, just come here, please. هاي امامكم، والله العظيم اعتذر له، تعال. بس ما عندك رقمي. لا، بس تعطيني رقمك هسه. شنو هسه ادي لك 150 دولار، شنو المشكلة يعني؟ شنو؟ والله. بس جيب، والله العظيم ادز لك 150. Just one second. Come here. Come here. Okay, give me kiss. ام داك ولك تبوس القاروره. شوفوا شوفوا. قارورة. Come here. Come again, please. تبوس القاروره، ام داك تبوس اللعابه. أدب سزية يا أهل المحتوى الملحاط. شفت؟ مو قلت لك؟ مو قلت لك؟ شوف، أنا ما خسران رهن و علاء، انت شلاتي واحد، ما حد ما يقدر لك. لا لا لا. انا دبلوماسية مثل عمك هذا العار الحكم العراق. شوف شوف، قام يغلط قام يغلط. هم جانا كل شيء ما افتهم. اقول لك اني ابن عم ابويا كان الخزينة العراقية حول. Okay، هسه ابن عم ابويا راح، زين، اجا ورا نور المالكي، اجا عبد المهدي، شو اسمه، عبد المهدي عبد الهادي، اجا وراه حيدر العبادي، اجا وراه الكاظمي، اجا وراه السوداني. كلهم راح ينعدمون ذولا. انت بس مركز على ابن عم ابويا، يعني بس انت تركته. هذا هو اجى تحت احتلال وخلوه، يعني انت لو انت خليك انت بداله، يعني انت كنت راح تنجز، تسوي انجازات العراق. انا اقول لهم شنو انجازاته؟ انجازاته بانه خدم وترك الحكم بدون اي انقلاب عسكري وخلى لكم مثل كيف يتغير الحكم من رئيس وزراء الى اخر. زمال انت اكو انقلاب صار عسكري بالعراق من 2003 لحد الان؟ لا لا، انا قاعد اقول لك بالله العير. اسمع اسمع، ادب سز ادب سز، شلايتي قواد، انشب انشب يا شلايتي انت. هسه اسويها بس شلايتي ما ترهم. شوف شوف شوف، انا ما راح تنزل مستواك، انت مستواك ضحل، خليك خليك. خوات دعوة بهاي الثقافه. ولك قواد، انشب انشب، هذا لسانك. انا ما اقصه، والله هسه اجيب سكينة واقص لسانك، والله اجيب سكينة واقص لسانك. خضب مروسه، ما شنو يحكي كلمات طويلة وما عاد ما يفتهمها. استمع استمع استمع، ارجوك استمع. خلي اصابعك برجلك. ولك اخليها بعينك يا قواد. انا لو ادخلك بالمكافحه انشب. اضربك صونتين اخليك تحكي عدل. ولك قواد، انشب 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 انشب، بس انشب انشب شوي، اهدى اهدى، لا تصير مثل البغل يا يزيد ابن معاوية النقس اللي اديتونا. 1400 سنه. كافي كافي، بطل بطل. طلعت العرج، جابك على يزيد وجابك على حسين. انت يزيد، انت يزيد على الارض، انت يزيد الانترنت، انت يزيد الحديث بالانترنت، okay؟ انت يزيد. خلي يدعموك، خلي ما ادري شنو تونس. لا، ما يصير هالشكل، صح؟ لا، يدعموك، هم يدعموك لانه انت يا جيش يزيد قوي طبعا، جيش يزيد. احنا ضعفاء، احنا ماكو مشكله. ليش ضعفاء؟ ضعفاء مناوج. مو انتوا حطمتوا حياتنا، حطمتوا حياتنا انتوا شلايتيه، اولاد يزيد، اولاد يزيد، حطمتونا 1400 سنه، حطمتونا قواويد، كافي. وانا من اقول لك احب يزيد؟ انا موالي البيت. لا تجيب اسماء، لا تجيب اسماء، لا تجيب. ال بيت الرسول. لا تجيب اسماء، انت بريئين منك، انت بس جيب اسم يزيد. يعني مو بريئين منك انت؟ بس لا، انت بس جيب. عليك فيديوهات. انت بس انتوا او اولاد يزيد، بس جيب يزيد، لا تجيب لي اسم اي ثاني، لا تجيب اي اسم شخصيه دينيه، لا تجيبه. انت يزيد، خلي نحكي على يزيد الكافر الساقط اللي حرق الكعبه وسوانا فتنه 1400 سنه متعذبين من وراكم، okay يا قواويد. خلي. وانا شو علي بيزيد؟ انت يزيد، انا اسميك يزيد الانترنت، يزيد الحديث، يزيد اللايفات، يزيد الدخول الى قلوب العالم. انت يزيد، انت يزيد اليوم، انت يزيد، انت تذكرنا بيزيد، وشكلك شكل يزيد، وجيشك جيش يزيد. احمراني؟ نعم. ليش احمراني يزيد؟ يزيد كان قبيح، قصير القامه، قبيح الوجه، واحمراني، بعد شو تريد؟ قديح الوجه شنو؟ ابو العيوره، شنو قديح؟ قديح شنو؟ بالله العير. قبيح الوجه، انت قبيح الوجه. اباك ضفدع كامل. اسمع اسمع اسمع، انت قبيح الوجه، انت يزيد، انت يزيد. اسمع، لا شوف نغل اهل يعني عايز تسميني يزيد بس نغل يعني اهل نجيبهم. شوف اسمعني، لك قواد، لك شوف اني شوف قواد ابن القواد، اسمعني يا قواد ابن القواد، اسمع. ولك لما شفت امك ولك والله دمعت عيوني، ولك نغل ابن نغل ابن نغل. ولكم شوفوا هذا المحتوى الهابط، والله انعل. اشرب استاذ علاء. ادبسيس، تعال يا سرسري، تعال يا تعطي قبله اللعابه، تعطي لعبه قبله اللعابه. ادبسيس قبله شنو؟ بالعيره. شوف اسمع، انت انا ما راح توصل. شوف انت، شوف انا ما اقدر اوصل الى لسانك الضحل. قبله احنا تدور لعابه، صرت متحول، جايب لك لعابه بالبيت. ادبسيس يعني ما تحصل بنيه. اشرب استاذ علاء. يعني احنا جماعة يزيد، جماعة منو هسه؟ الخمار. انتوا يزيد، انتوا جيش يزيد. وانتوا منو هسه؟ انتوا وين؟ طرف ثاني؟ احنا جيش المستضعفين، ما اجيب اسم، احنا يعرفون احنا. لا كذاب، بتخاف. لا احنا جيش المستضعفين، انتوا اللي اخذتوا حقوقنا وسلبتونا سلبتونا انتوا. انا لو جدي يزيد اقعد بكرفان. والله انت يزيد لايفات، انت يزيد اليوم بصوره ثانيه، انت يزيد اليوم. نعم انت جيش، ويسموه يعني جيش وضاح، هم يسموه جيش وضاح. يعني انت الحسين. لا تجيب شيء شخصيه على لسانك الوسخ، لا تجيب شيء. يقول لا عاد ابو العيور ايش عندك يعني توصف؟ انشب، لا تجيب شيء شخصيه، لانه انت لسانك الوسخ لا تجيب شيء شخصيه، بس جيب جيش يزيد الساقط، جيش يزيد الساقط اللي اجى. ليش تعرف ليش اسميك جيش يزيد؟ لانه انت جيتوا على اللايفات وسختوا اللايفات، مثل ما يزيد وسخ. حياتنا ونقصها، وهسه جاينا وضاح ينقص حياتنا. كافي كافي هذا بسز. خلي نحترم العراقيين يا عراقيين، ولكم احنا. استاذ علاء، بشرفك اطلب منك طلب صغير. لا، ما تطلب اي طلب انت يا نقص، ما تطلب اي طلب يا نقص، ما تطلب اي طلب، اي طلب ما تطلب. شكرا والله شكرا. بعد اليوم لا طلب بعد اليوم. هاي اخلاقك. نعم، ما تطلب اي طلب، ما تطلب. انت تقعد راحه، تقعد راحة وتصير مؤدب وتصير عاقل. هاي شغله ال thank you، thank you، شغله ال انسان وتعرف الانسانيه، كان ما رفض هذا الطلب. طلبك خرع عليك وخرع على طلبك، لانه انت كلها نقاسه تطلع منك، انت كلك نقاسه ورحنا نسمع نقاسه منك. هذا اللي راح يعني تحكي. طلب انساني، انساني والله. ماكو انسانيه، انت منك ماكو انسانيه، انت لا انسانيه منك. انا والله احتاج بطن دم، وكنت احتاج شغله وداري اطلبها منك، عرفت قلبك نظيف. تريد بطل دم؟ الحمد لله ما قصروا العراقيين هنا، ما تعرف انا شنو مرضي، والله احتاج. شنو مرضك؟ احكي شنو مرضك؟ شنو مرضك؟ عندك امراض جنسية؟ شنو عندك مرضك؟ اني احتاجت بطل دم، لان دمي كلش شو اسمه، ما اريد دمي الا عراقي. الحمد لله حصلت. كان عندي بعد سؤال للعراقيين كلهم، اريد يوقفون وياي، طلب واحد ما حد ما يعني استجاب للاسف، وانا عراقي وعايش وحدي. شنو الطلب؟ شنو الطلب؟ ممكن تمص عيري؟ شوف النظر، شوف داس على اللغم. أن على ابوك، أن على ابوك، راح اطبق ال live عليك، أن على ابوك. طلع العرق من خشم شربي. صدته خليته يدوس على اللغم. لا وين راح؟ استاذ علاء بس ما قلت لك شيء، استاذ علاء ارجوك. استاذ علاء بعد قفل قعدت من البارحة، قلت ممكن ينشك ما قبل. ارجوك استاذ علاء اقبلها. استاذ علاء ده انا مخيل عليك. ماشي ماشي استاذ علاء، تعال تعال جواد، قال خابره على كندا.